بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل أركان الخطبتين 5: حمد الله فيهما، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيهما، والوصية بالتقوى فيهما، وقراءة آية من القرآن في إحداهما، والدعاء للمؤمنين والمؤمنات في الأخيرة. أركان الخطبتين 5 يعني إجمالا، وإلا فهي 8 تفصيلا لتكرر الثلاثة الأولى فيهما. الركن الأول حمد الله فيهما، أي يجب أن يقوم الخطيب بحمد الله عز وجل في الخطبتين، في الخطبة الأولى والثانية، ويشترط كونه بلفظ الجلالة الله ولفظ حمد بأي تصريفاتها، يعني مادة الحمد بأي صيغة كانت، كان يقول الحمد لله، إن الحمد لله، أحمد الله، نحمد الله، أنا حامد لله، لله الحمد. فلا يكفي غير مادة الحمد، فلا يكفي الشكر لله، لا يكفي مادة الشكر، ولا يكفي الحمد للرحمن، الحمد للخالق، لابد من لفظ الجلالة والحمد، سواء تقدم هذا أو تأخر، سواء كان الحمد هنا بصيغة الفعل أو المصدر، كل هذا جائز. طيب، الركن الثاني الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيهما، في الخطبتين، وتتعين الصلاة من مادتها كالصلاة على محمد، الصلاة على سيدنا محمد، أصلي على محمد، نصلي، أنا مصلي. طيب، ولا يتعين لفظ محمد صلى الله عليه وسلم، بل يكفي محمد أو أحمد أو النبي أو الماحي أو الحاشر وغيرها من ألقاب رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. والركن الثالث الوصية بالتقوى فيهما، وليس المراد هنا أنه لا بد من تعين لفظ التقوى، ولكن امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه، فلا بد من الحث على الطاعة والتحذير من المعصية، أطيعوا الله ورسوله إلى آخره، فالغرض منها الوعظ والحث على الطاعة، وهو حاصل بغير لفظها. يبقى إذن الحمد في الخطبتين، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في الخطبتين، والوصية بالتقوى في الخطبتين. العلماء قالوا أن هذه هي ما كنا نرى فيها خطبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام، وعليه فلا ينبغي للخطيب أن ينشغل بالكلام في السياسة والأخبار وغير ذلك من الحكايات ويهمل هذا، لأن بعض الناس قد يصل به الحال إلى أن يهمل ركنا من الأركان قد تبطل به خطبته، فلينتبه لهذا. وقراءة آية من القرآن في إحداهما، هذا هو الركن الرابع، قراءة آية من القرآن في إحدى الخطبتين، والأولى أن تكون الآية في الأولى، لكن لو قرأها في الثانية أجزأ، لكن قالوا الأولى أن تكون في الأولى حتى يقرأ آية من القرآن في الأولى ويدعو للمؤمنين في الثانية. طبعا معنى قراءة آية يعني أقل ما يجزئ قراءة آية، ولا بد أن تكون آية مفهمة، فلا يكفي أن يقول ثم نظر، هذه ليست آية مفهمة، مع أنها آية لكنها ليست مفهمة. وبعض العلماء من الشافعية قالوا لا يبعد الاكتفاء بشطر آية طويلة مفهمة، لأنه أولى من آية قصيرة. تمام؟ طيب، والدعاء للمؤمنين والمؤمنات في الأخيرة، أي أن يدعو بأمر من أمور الآخرة، فلا بد أن يتحقق الدعاء ولو مر بأمر من أمور الآخرة للمؤمنين والمؤمنات، على سبيل العموم أو على سبيل خصوص المؤمنين والمؤمنات الحاضرين، والأولى التعميم. فلو قال رحمكم الله
أو قال اللهم أجرنا من النار ونوى تخصيص الحاضرين، كل هذا جائز. وليس المراد بالمؤمنين والمؤمنات أنه يجب أن ينص على ذلك، وإنما المراد العموم، لا أن يدعو لنفسه فقط، بخلاف لو أما الناس في الصلاة ودعا في صلاته في سجوده لنفسه أجزأ. قال فصل، سيشرع الآن في الكلام عن شروط الخطبتين للجمعة، أي شروط الخطيب يعني. قال شروط الخطبتين 10: الطهارة عن الحدثين الأصغر والأكبر، والطهارة عن النجاسة في الثوب والبدن والمكان، وستر العورة والقيام على القادر، والجلوس بينهما فوق طمأنينة الصلاة، والموالاة بينهما وبين الصلاة، وأن تكون بالعربية، وأن يسمعها 40، وأن تكون كلها في وقت الظهر. شروط الخطبتين 10، وبعضهم زاد على ذلك. الأولى الطهارة عن الحدثين الأصغر والأكبر، فلو أحدث في أثناء الخطبة فإما أن يتوضأ ويرجع مباشرة ليكمل ليبتدئ الخطبة من جديد، يعني لو أحدث فتوضأ يرجع فيبتدئ الخطبة من جديد. أما لو أحدث فاستخلف غيره فلهذا الذي يخلفه أن يكمل الخطبة لا أن يبتدئها من جديد، كالحال في الصلاة، لو الإمام خرج من الصلاة فأخلف غيره سيكمل، قالوا فهذه تقاس على هذا. أما لو أن الإمام نفسه توضأ يرجع فيبتدئ من جديد. ولو أنه أغمي عليه أي الإمام الخطيب فسواء أفاق ورجع أو جاء مكانه أحد يخلفه لا بد من بدء الخطبة من أولها. الشرط الثاني الطهارة عن النجاسة في الثوب والبدن والمكان، وكذا ما يتصل به، يعني حتى لو مسك سيفا أو عكازا أو أمسك بالمنبر لا بد أن يكون هذا طاهر وإلا بطلت. وستر العورة، الشرط الثالث ستر العورة، أي في حق الخطيب لا في حق السامعين، فلا يشترط سترهم وكذا طهرهم، ولا كونهم بمحل الصلاة، ولا فهمهم لما سمعوا. يبقى إذن يشترط في حق الخطيب إيه؟ ستر العورة. العلماء قالوا إنما اشترطت هذه الشروط لأن الخطبتين بمنزلة ركعتين كما قيل، وهو متلبس بفعلهما أي الخطيب، فعليه لا بد من توفر هذه الشروط فيه. والجلوس بينهما فوق طمأنينة الصلاة، هذا هو الشرط الرابع القيام على القادر، أي لا بد أن يكون الخطيب قائما إن قدر على ذلك، لقوله تعالى وتركوك قائما، أي في خطبة الجمعة، فلا بد من قيامه إلا إن عجز عن ذلك ولا يوجد من يقوم بهذا فيجوز القعود عندئذ. والجلوس بينهما فوق طمأنينة الصلاة، أي أن يصل الجلوس أقل ما يكون في قدر الجلوس بين الخطبتين أن يكون بقدر الطمأنينة في الصلاة، ويسن أن يكون بقدر سورة الإخلاص، لكن أقل ما في قدر الطمأنينة. هذا معنى الفوقية هنا. قال والموالاة بينهما، أي الموالاة بين الخطبتين، فلا يجوز أن يخطب خطبة ثم ينشغل بشيء ثم يرجع فيخطب الثانية، لا بد أن يوالي بينهما. والموالاة بينهما وبين الصلاة، هذا الشرط السابع، بعد أن ينتهي من الخطبتين سيشرع في الصلاة، لا يجوز أن ينتهي من الخطبتين ثم ينشغل بشيء أجنبي فترة، وهذه الفترة ما هو القدر؟ قالوا أقلها ركعتان خفيفتان، هذا أقلها، هذا ضابطها. فلو زاد على ذلك بمعنى أنه انشغل بشيء أجنبي أكبر من قدر صلاة ركعتين فهذا يبطلها، واضح؟
فلا بد من الموالاة بين الخطبتين، ولا بد من الموالاة بين الخطبتين والصلاة. فإن انشغل بقراءة قرآن على الناس أو موعظة فهذا لا يضر، قال وأن تكون بالعربية، لا بد أن تكون الخطبة بالعربية، هذا من أركانها حتى ولو لم يفهم السامعون، ويشترط تعلمهم لذلك أو تعلم أحدهم على الأقل. فإن حصل أنهم لم يتعلموا، أمكنهم التعلم ولم يتعلموا العربية كلهم، فيصلونها ظهرا مع الإثم. ولو فرض أنهم لم يستطع أحد منهم التعلم اللغة العربية ولم يمكنهم ذلك، خطب واحد منهم بأي لغة شاء يفهمها المخاطبون. قال وأن يسمعها 40. المراد هذا الشرط التاسع أن يسمع الخطيب 40 من الحاضرين من أهل الكمال، لابد أن يسمع 40 على الأقل. يعني ايه يسمعهم؟ يعني يسمعهم بالفعل، يعني يرفع صوته ليصل صوته إلى سماع 40، لا يجوز أقل من ذلك. طيب، ولا بد أن يسمعه 40 قالوا يسمعونه بالقوة، يبقى يشترط أن يسمعهم بالفعل، يعني يرفع صوته ليسمعهم. طب وهم قالوا لا بد أن يسمعوه بالقوة، بمعنى إيه معنى القوة هنا والفرق بينه وبين الفعل؟ بالفعل يعني هو يرفع صوته ليسمع، بالقوة عندهم كسماع الأصل أنهم سيسمعون صوتا، لكن قد يحول دون ذلك صوت أجنبي. كيف؟ هم هيجلسوا لسماع الخطبة فجاء صوت ضوضاء، أحد شغل ماكينة معينة صوتها عالي، مصنع يعمل شيء صوته مرتفع، الخطيب يسمعهم يرفع صوته، لكن يحول دون وصول هذا الصوت للناس هذه الضوضاء، فالصلاة تصح عندئذ، لأنهم في حكم من يسمع الخطيب، لأنهم لو خلوا عن المعارض لسمعوا، أو خلوا عن هذا الشيء العارض لسمعوا. قال العاشر وأن تكون كلها في وقت الظهر، للاتباع في ذلك أيضا، يعني لابد أن تكون الخطبة. كانوا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين كانوا يصلون مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة ويرجعون إلى بيوتهم وليس للحيطان ظل يستظلون به، وهذا يدل أنهم كانوا يصلونها في أول وقتها وينتهون منها في وقت مبكر. هذه هي الشروط، وبذلك نكون قد انتهينا باختصار من الكلام عن الجمعة، وننتقل في الدرس المقبل إن شاء الله للكلام عن الجنائز وما يتعلق بالميت. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.